ما لعينيك على الأرض بديل، كل حب غير حبي لك حب مستحيل. فلماذا أنت يا سيدتي باردة حين لا يفصلني عنك سوى هضبتي رمل وبستاني نخيل؟ ولماذا تلمسين الخيل إن كنت تخافين الصهيل؟ طالما فتشت عن تجربة تقتلني، وأخيرا جئت يا موتي الجميل. فاقتليني نائما أو صاحيا، اقتليني ضاحكا أو باكيا، اقتليني كاسيا أو عاريا، فلقد يجعلني القتل وليا مثل كل الأولياء، ولقد يجعلني سنبلة خضراء أو جدول ماء وحماما وهديل. سأبدأ من أول السطر إن كنت تعتقدين بأني سقطت أمام التحدي الكبير. سأبدأ من أول الخصر إن كنت تعتقدين بأني تلعثمت مثل التلاميذ فوق السرير. سأبدأ من قمة الصدر إن كنت تعتقدين بأني تصرفت كالأغبياء أمام دموع المراية وشكوى الحرير. سأبدأ من شفتيك نزولا إذا كنت تخشين من غربة الليل والزمهرير. سأبدأ من قدميك صعودا إذا كان لابد لي أن أموت لأربح هذا الرهان الكبير. تصورت حبك طفحا خفيفا على سطح جلدي، أداويه بالماء أو بالكحول، وبررته باختلاف المناخ، وعللته بانقلاب الفصول. وكنت إذا سألوني أقول هواجس نفس وضربة شمس وخدش صغير على الوجه سوف يزول. تصورت حبك نهرا صغيرا سيحيي المراعي ويروي الحقول، ولكنه اجتاح بر حياتي فأغرق كل القرى وأتلف كل السهول، وجر سريري وجدران بيتي وخلفني فوق أرض الذهول. تصورت في البدء أن هواك يمر مرور الغمامة، وأنك شط الأمان وبر السلامة، وقدرت أن القضية بيني وبينك سوف تهون ككل القضايا، وأنك سوف تذوبين مثل الكتاب فوق المراية، وأن مرور الزمان سيقطع كل جذور الحنان ويغمر بالثلج كل الزوايا. تصورت أن حماسي لعينيك كان انفعالا كأي انفعال، وأن كلامي عن الحب كان كأي كلام يقال، وأكتشف الآن أني كنت قصير الخيال. فما كان حبك طفحا يداوى بماء البنفسج واليانسون، ولا كان خدشا طفيفا يعالج بالعشب أو بالدهون، ولا كان نوبة برد سترحل عند رحيل رياح الشمال، ولكنه كان سيفا ينام بلحمي وجيش احتلال وأول مرحلة في طريق الجنون.